انا اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من النار. السلام عليكم الاخوان ديالي، كي راكم؟ مزيان بخير؟ المهم الاخوان ديالي، في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا طريقه كيفاش نجوجوا الحمام. هاد النتوه هذه الاخوان ديالي خصني نجوجها هاد التكير هذا، وان شاء الله انا بالعاني بغيت نجوجها بهاد الذكر هذا. الاخوان ديالي، غتكون واحد التجربه، غنشوف هاد الذكر هذا ملي نضربو مع ديك الخنيسيه شنو غيعطي. واخا هاد الخنيسيه هذه الاخوان ديالي مجوجه بهاد الذكر هذا ديال الخنيسي حاليا، غنحطها معاه راه مجوجه به، ولكن كيفاش قنعت هاد النتوه هادي؟ كيفاش قنعتها باش تجوج بهاد الذكر هذا؟ هادشي كامل الاخوان ديالي غير ما عطيتهم هاد الماء والحلبه، النتوه هاجت، وما عطيتها حتى ديك البزار حتى النتوه عاود زادت هاجت. مده ديال يومين ولا 3 ايام قدرت تفارق على هذا الخنيسي هذا الاخوان ديالي. واخا دابا راه هي مجوجه به، غنخشيه مع الذكر، غنخشي هذيك النتوه مع الذكر هذا راه تجوج به عادي. ولكن انا كما كتشوفوا معنا انا راهم حتى مع هذا، راه دابا يلا خشيتو مع الذكر هذا وكنشوفهم دابا النتوه راه باغا تراوم معاه. نحاول نشبر ديك النتوه نخشيها مع ديك الخنيسي باش تاكدوا تشوفوا واش النتوه مجوجه بالخنيسي ولا لا. معايا بغيت نعمل تجربه نخشي ديك النتوه مع هذا الخنيسي هذا، وصدق خرج الاخوان ديالي، سلت، نسيت الباب مفتوحة ديالو وخرج. بالنسبة للناس اللي كتسول كيفاش نجوجوا الحمام، راه الطريقة سهلة ما تما. خص يكون عندك شي وكار بحال هكا، كتسود على النتوه ديالك، كتشوفها هاجت مزيان بحال هاد النتوه هادي حاليا راه هيجان. هاد النتوه هادي، هاي النتوه هيجانه كما كتشوف معنا، النتوه كتبقى تدور وكتقرقر حتى هي. غير كتشوفوها النتوه بحال هكا كتكون باغا الذكر. هاي انا اللهم بارك، في الاول راه كانت كتضرب هاد الذكر هذا، ودابا حاليا النتوه باغا تراوم معاه كما كتشوف معانا. الله يجعل البركة في الوصفه. انا حتى انا راه داير لهم الماء والحلبه باش كيسخنهم في هاد البرد هذا. النتوه ها هي باغا تجوج بهاد الذكر عادي من تما والو. اللهم بارك وزيد في ذلك. فلهذا نشبر هاد النتوه غنخشيها هنايا، نشبر التكير ديالنا ونخشيوها معاها ونسد عليهم، خليهم يتجوجوا حاليا. دابا حاليا راه باقي ما مجوجين ما والو. حتى ديك الخنيسه الاخوان ديالي غادي نضربوا مع ديك النتوه النفاخ ونشوفوا هاد النوع هذا شنو يعطينا. انا بالعاني باغي نعمل ليها التجربة هذه باش نشوف واش يطلعوا شي حميمات مزيونين ولا لا، ولا طلعوا شي فريخات مزيونين هكا نقدروا نديروا لهم حتى هما شي مسابقة والله يسخر. نجرب نخشي مع هاد النتوه هادي ونشوف واش يتراو معاها دغيا ولا لا، حيت الذكر ديالها هو هذا الاخوان ديالي اللي كتشوفوه معنا مع هاد الخنيسيه هادي، الذكر ديالها هذا، وغنشوفوه واش غادي يتراو مع هذيك الخنيسيه، واش يقدر يتراو مع هادي دغيا ولا لا. حاليا الخنيسي ديالنا دخل الاخوان ديالي، غنجربوا نخشيو له ديك النتوه ديال النفاخ ونشوفوا واش يقدر يتراو معاها. انا الزين ديالي هي جالسة مع راسها هنايا، اللهم بارك. انا غنشوفوا واش يتراو معاها ولا لا، واش النتوه باغا حتى هي ولا لا. نسد عليهم بعدا. هذا اللهم بارك. مشكلة الاخوان ديالي هذا الخنيسي هذا كيضرب، شوف معايا او باغي تراو معاه، ولكن الخنيسي كيضرب هذا. نار الشيطان، نار الشيطان. ما تنساوش تخليونا الراي ديالكم في ال commentaire، واش يطلعوا شي فريخات مزيونين ولا هكا نخوروا وصافي.